ربي قدان سبحانه وتعالى ومم الدنيا خنا الرجل هند إسات وما لي ساتنا ربي قدان سبحانه وتعالى المنا ما خنا فلته على شفته المنا ما الرئيس ربي قدان سبحانه وتعالى أنبيوته فلته أنبيوته على شفته أنبيوته مرضته كما الدنيا خناتي أنبيوني خن إرجمن أنبيوته كما دبافي دقدمي في أفري أنبيوته خيسايس ربي قدان سبحانه وتعالى رسلتوته فلته رسلتوتا في أنبيوتا جدو غراغرون مانجرو مالي أنبيوني دركم رب الرا ملايكان إسانت فيدن هجد تجيرو راف متا أوفي قفت دركم قبن رسلتوتا يجون أمو أوفي فيس دركم رب الرا ملايكان فوتي تفيد دخنا هجير أولشاني نمجي سودت اللي أكاسوما دركم قبن جيجو رسلتوتا جالشفتي فلته رسلتوتا خيسايس أولو العزم من الرسل ورّا الجنة قبو ورّا خطنة قبو ورّا مرنة قبو خجاء من نموت شن فلته جال شفته مرضته إسانيس أين نبي الله نوح عليه الصلاة والسلام نبي الله إبراهيم خليل الرحمن عليه الصلاة والسلام نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام نبي الله عيسى عليه الصلاة والسلام نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام جرى شنن كان خيسايس ربي قدان سبحانه وتعالى نملما جعل شفته فلته إسان شنن الرا لماتو الرجال لا تئن خليلين اثنين إبراهيم ومحمدا خليلين جالالله ربي لمان جالالله رميدا لمان خربين جال شفته فلته مرتته في التئانس نبي الله إبراهيم في نبي الله محمد جالا نبيوتا جالا إرجموتا بودي نبيوتا في إرجموتا خنتهن نجا رحمن ربي إسان الرهاجراتو جرى لمان الرئيس نبي الله محمد يتو الرجالا يجو نبي الله محمد ربي جريني ساتين كخته جريني خيتين كخته يا محمد جئني جرو ساتين كخته لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون جريني خيتين كخته يا محمد ور ربي مرموك فارغون ورت كتشما ربي في دنديتي ربي تنمنخون جلنا ثاني خيسة رمان جلنا ثاني خيسة لمن جئ ربي سبحانه وتعالى نبي الله محمد جل ديمو خيستي جرو في جرينيا خيستي the best example فكينيا غاري إسا قرأتشو خيستي هدنا غاري تجرى أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر نمن ربي قدا صداتو خقويان برو آخران نرفتي جئ صداتي واني ساف جالا واني سفجدا حجتوف نبي محمد جل ديمو خيست هدنا غاريتو سنيف جراجا والسلام عليكم ورحمة الله.